معلومات كويسه هتفيد ولادنا وتفيد زمايلنا ان شاء الله اللي عارفين زينا واحسن مننا باذن الله. القلب زي ما قلت في حديث سابق هي العضله الوحيده اللي بتشتغل في الانسان قبل ما بتولد لغايه ما بعد ما بموت بساعتين. عضله موجوده في منتصف التجويف الصدري في نص صدرك كده، بتميل شويه ناحيه الشمال. لذلك اربطها بحديث الرسول لما بيقول لما نيجي نضطجع يعني نيجي ننام على الجنب اليمين، لان القلب بيبقى ميل شويه ناحيه الشمال. عشان تعرف ليه الحديث الرسول كان قال بهذه الطريقه، نضطجع او ننام على الجنب اليمين. القلب عضله في حجم ايدك كده بالظبط، لما انت قبضه ايدك بتنقبض وتنبسط بصوره تلقائيه. اما اقول لك رقم دلوقتي هتستغرب من الرقم اللي اقوله. احنا في جسمنا حوالي 5-6 لتر دم، يعني متوسط 5.5 دم لتر. القلب بضخ في اليوم، اسمع الرقم ده يا ابني انت، هو بضخ في اليوم 6400 لتر دم. اسمع كده الرقم، بضخ في اليوم 6400 لتر دم. هتقول لي انت قلت دلوقتي يا استاذ هم 5-6. الدم بيطلع من قلبك وبيرجع كل دقيقه، دوره متصله متكامله. شوف بضخ في اليوم 6400 لتر دم. لو كنت اقربها لك بطريقه احنا عايزين نفهمها، ازازه الحاجه الساعه يعني جنيه ربع لتر، يعني كأن القلب عمل في اليوم اكثر من ايه يا استاذ؟ 20,000 ازازه حاجه ساعه بتاعت بيبسي او كوكولا او حاجات من دي. 20,000 ازازه حاجه ساعه. تخيل القلب المكنه الربانيه اللي موجوده في جسم الانسان اللي شغال على طول بتودي في اليوم 20,000 ازازه حاجه ساعه بتضخها في جسمك وترجعها في دوره مستمره. لو هذا النبض اللي هو 70 دقه في الدقيقه اتوقف لمده ثانيه الانسان يموت. خلاص الدوره توقف والدم يتجلط. لذلك الرسول كان بيقول ان صلحت صلح الجسد كله. في حاجه برضه اقولها لكم تتعلق بالقلب والمخ، يقول لك انا قلبي بحب ده وبكره ده. مالوش علاقه دايما ابدا بالحب والكره. القلب هي المساله ان القلب متصل بالجهاز العصبي عن طريق عصبين. انت لما بتشوف واحد مثلا متضايق منه تلتك نفرت، في اشاره بتيجي من النخاع الشوكي من الجهاز العصبي للقلب تخليه ينقبض بسرعه، تحس بدقيقه، هو ملوش دعوه. في عصب تاني جاي من النخاع الشوكي، تشوف فلان تبقى مرتاح له، تبقى مبسوط، يبقى جسمك بينقبض بسهوله، فتبقى انت شاعر بارتياح ناحيته. يعني القلب ما هوش مركز عواطف ان انا احب فلان واكره فلان، لا، هو القلب بمنتهى البساطه هو اللي بينفذ الاشاره اللي بتجيله، يشعرك بالقبضه ناحيه فلان او ناحيه فلان، ان هو بيزيد انقباضه وانبساطه بطريقه سريعه، فتبقى انت شاعر ان انا مش مرتاح ليه او مبسوط ليه. يبقى هو مش مركز على مركز عاطف موجود فيه المخ والنخاع الشوكي بيخليك ترتاح لفلان او تكره فلان. فالقلب العضله اللي احنا بنتكلم عنها دلوقتي انقباضها وانبساطها بطريقه تلقائيه من جواك علشان تودي الدم وترجعه في كل دقيقه، في كل دقيقه. يعني الدقيقه اللي هي فيها 70 دقه انقباض القلب وانبساطه، 70 دقه في الدقيقه تودي ال5 لتر وترجعهم تاني، توديهم وترجعهم تاني طول ما الانسان عايش حتى بعد الوفاه بساعتين. لذلك بعضكم سمع عن حكايه التبرع بالاعضاء، وبعضكم عارفها كويس جدا. يقول لك ان انت لو عايز تتبرع بعضو بعد الوفاه يكون في خلال ساعتين. اشمعنى؟ لان لسه الدم ماشي، وده ما قلت قبل كده الدكتور قال لك ده هو يموت بعد ساعتين، هو مات اصلا. في موت اكلينيكي اللي هو المخ واقف وجميع اجزاء العصبيه وقفت، بس لسه القلب في شويه نشاط كهربي بيقعد ينقبض وينبسط فتره طويله. فبالتالي يبقى في الوقت ده ممكن ياخد الكبد، ياخد القلب، ياخد العين، يبقى لسه فيها حي. ابقى بعد كده الدم بيتجلط ما عادش بيبقى ايه ليه اهميه، يبقى خلاص بدا يتحلل. فهي ديت اللي هو الموت الكلينيكي. يعني مثلا شارون ميت بقى له 10 سنين وسام من دلوقتي لغايه دلوقتي لسه قلبه شغال. مشغلينه ازاي؟ عن طريق جهاز صناعي، تنفس صناعي. مشغلين القلب كهرباء واعتقادهم في ديانتهم ان هم ممكن يعيش تاني. طبعا دي باذن ربنا سبحانه وتعالى. فدي طبعا بعض المعلومات البسيطه وليست الكثيره عن القلب، لان هو دي حاجه يعني لو كلمته فيها يعني بنبقى نسمع الدكتور العظيم الدكتور مجدي يعقوب ما يتكلم عن القلب وبعض العادات الغلط ان احنا بناكل حاجات يعني سمنه كتير ديت